سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تخطتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمودن ساعة زحرنا يم حصرتن اوانون زبلنا مزيناتات حزنا تماليسنا لنا نسناي مكتالكم نعدم فلما عندنا تطمنا بخم كنبل منغستي إرترا آزيو زدنا ارتكبار فزيمون صمدو زولدو ازي تكبار زي انتاي فترة بزرزر كن ملكت وينا كبير ميستر جنرال صادق عن قبرتن سأزق عليها ناس الكساني حيتوون بصفيحهم بدمس استحقز مرداتا نبخم كنبلينا أبي باصع معرفو نفرتي كراقف زقني أصوارات أملكيتو زوص حبريتا زملكت زرزر حبريتاون أبي مدلاونا تخاتيتو يوم بخالي وقن حرام مريتا أبل علي حيلتات سراوي تقرأ زفن ومتقعت السعبو زلو حدش تمع بالتاتون أبي مدلاونا تخاتيتو أبسعتو نبخم كبت صحيوم لايك كومنت شير سبسكرايب مقوار كيزنقعو ببزلخمو سنة يصانحي تقبرنا أبي معرفو نفرتي باصع كراقف زقنا أصوار 4 كيلو سقات زفتر يمثل بروباغندا إن حيلتات منغست إثيوبيا نزو قداي إندات قبابل وزر كابو انتخونو إيرترا أصوار تعدق الله نخينات تدالو لازب الكستات كسمعو كان يملو بزوانا نوام أصوار كمكحوز صنحو حيلتات إثيوبيا إيرترا نفقت ما نزخل نهلونا حدقان ممكاتب بأصوار مدرجوا كم جبن جيرم بموصار سافح وفرتات أنصار إيرترا اندا قبر يركبو بفلاي دما بررا نفرتن وتحادرو من قصقاسات اندا تخاتتلم ناي ساتلايت مسلتات بمصر او زفلت تكال تمالي ابز زرقحو حبريتا كاب ايرانن قبصن مبقسين زقبرا ناي كارغو نفرتي ويخ ناي صعنت نفرتن نابي باصع كمزات واطغيسلو اب 29 تقمتي كلتشحن 25 باقوصاصرا معربيان جميرو كلتا نفرتي كلتا غزي ناباصع بررا كمزكايد ايو اتمربب حبريتا زتقس ابتي بناي ساتلايت مسلي تسنيو زي تزرق حبريتا كم زملاختم حانتا عباي كارغو نفاريت مسن اشتن نفاريت كارغو نخلت معالت زاكل نابباصع بررا بمكاد اصوارات كم زراقفايو اتمربب حبريتا زي توسم بتمساسالون از مربب حبريتا قدمي حدت معالتات ابص مصوع بزركبه معرفو نفرتي تمساسالي ناي نفرتي من قصقاسات كم زي تجبرن ايرترا ابصق ادقيت اصوار كم تركب متقاسو زذكر يوم إيرترا كاب عدقيت أصوار بتوسخي سراويتا أبي متنخر أبي مدلاو أبي زوع سرح كمتركب مينستر زينا إيرترا أيتي مانا قبر مسكال طايسيوم أيتي مانا قبر مسكال سراويتنا بمحيال مسقوروا بالتحاقراتنا زلنا زمدنا بمتنخر ورار إيتوبيا نممكات دلواتنا قبل متقاسو زذكر يوم تمالي قبل علي سراوي تجري متقعت زفنو حرام مريت بزتوخابو قبر ملسي نابوتو كم استملسه تقليسو قبل علي مقالستم بصايم متقعت زفنو حيلتات حرام مريت ترير زيتاب حال قبر ملسي كاب حيلتات سراويت مكل خال تجري من صنحم ناب عفار كملسو كم زتقددو انده تقلص يركم برقص بوغن حرام مريت سركبو بروباغندا حيلتات بركز زبولو كباب تقوصاصيرنا قصال قالسنا مريت تجرايو نحنا كم مريت تجراي وصينا ترى مريت تقرأ أي تأتون سبل سفحتنا محبرة ميدا وفرطات اندكايدو يركبون بتقارن إيجن كابت خبابي زوصحون حبريتا كم زملختم اتي بمورتر تحجزو تفني زنبر متقعتي اخول زيتا بحال قبر ملسي سلزت وخابا ناب مريت تقرأت يوم زنبرو حيلتات حارة مريت ناب عفر كملسون كم زي تقددون تقليسولون بفلايت مال بريزيدنت كزيو محدار تقرأ اللي تنال جنال طادس وردم ابي ورد الرأي عزبو نزلو نايل معات من قصقاسات نمعزبه مثل علو تمرر حامن قستي بمقان عودات نمقبار ابت خبابي انتركب زي تجبر أزين عزيز زسم برني وتهدرا من قصقاسم ببركز زبولو قنات نقفيت عقتي مويوم بريزيدنت جزيو من محدار تقرأي تمعلم مساته نابي كتما مقال همزات واستقلص انتخون عبي كتما ماتشو ننوح زبال ساعتات كتصنح تقديدو كم زنبرون زي بسحنا حابريتا يملاختم أزيو زحفر تكبر جنرال صادقان قبرتنسائي زقالحة نايسلكي صانحيتم نبر مختل بريزيدنت جزيو من محدار تقرأي ليتنال جنرال صادقان قبرتنسائي
أنصار تجري نزجبر زلق ألسي بجنزب يمول وكم زلو زملاخت حبريتا كان صبار زترئيلو نايسل كصان حتى قال حلو جنرال صادقان قبرتن سايه تي بي اس ميديا حاويسم نودب سمرته بجنزبه اب مموال زجبر زلو منقسقس بصفيحو كان صبار زترئيلو ازي نايسل كصان حتم ببركز زبول وقناته جنرال صادقان قبرتن سايه حزو زلو علامه زق على حب مخوانو كبيد نغفيتا انداس عبلو يركم نسبرهم ريسورس حكيمكم حجزهم كبال كله وتو برايم مينستر نالو انا بعلي زقرو بروجرام برايم مينستر زي خمس جيران حجز هاد ما زقر كحجز كيلو زسردو بزنا سرتيو عندي جزء تاكويله تي خمس جزء اكينو خمس جيرنا لنا يلو زنقرن زلو يا انا قوم تادي اللي كل فاتي انا دخلتهم ቤተሰበይ አውጪም ዘውጭ ወገንዘብ ተግረው ከቶ ከሎውን መንግስት እንኳን ሽፋን ሀበና ግን ለተናት ካም ቅሳስ መሆንና ፈለጥና ይናትና ይሎም ነገረው ነው ከክልተ ሚሊዮን ቅርሽ የሞተው እቺ ኢንዲቪጁዋል ማዋው በጣም ስለዚህ እቲ ፕሮግራሙን ናሽዲ ሾርሂ ናይ ሳተላይት ከፊልና ሎሚና ይልኝ هو ስለተየቆይ እዚህ زي كلا حدث زي كتفل دليل الانفورميشن كابسون الانفورميشن كبقسات كرخوص اللي بزلوه أقوارزون تليه وكأقوارزون صمدو فصيمو ندحريت كبلس كم زيخ المصاي ونزل على تسفا زحانقط مخوانو زملاخ تكبر بوغن منግስት ኤርትራ ተተግቢሩ እዚ ከም ዚሉ እንዳሃለወ ጽምዶ ነመጥናኸር ርከፍ ህዝብህን ህዝብን ምዝያድ ተዓሊሙ አበ መንደፈራት ዝተኻየደ ጸዋታ ኩዕሶ እግሪ ዓድዋን መንደፈራን ቃልበ ሰሓበ ጉዳይ ኮይኑ እዩ ኣብቲ ጸዋታ በወገን ኤርትራ ተኣሲሮም ዝነበሩ ሚኢት ከም ዝኾኑ ዝተነገረሎም ተጋሩ ናብቲ መድረኽ ውድድር ኩዕሶ እግሪ ከም ዝኣተው ዝተገለጸ እንትኸውን እቲ ውድድር ኩዕሶ እግሪ ምስተወደውን ናብ ዓድዋ በኣንፈት ራባ ከም ዝተመለሱ እዩ ዝተገለጸ አበ መስረታ ጽምዶ ዝልዓለ እጃም ከም ዘለዎ ዝነገረሉ ኣወል ስዒድ አበ መፍታሕ እቶም ተጋሩ ኾነ አበ ምድላው መድረኽ ኩዕሶ እግሪ ዓድዋን መንደፍራን ዝልዓለ እጃም ከም ዘለዎ ተጠቂሱሉ እዚ ምስ ምዃኑ ተተሓይዙ ድማ ጽምዶ ኤርትራን ትግራይን አበ ዝበረኸ ደረጃ ከም ዝበጽሐ ዘመላኽት ምዃኑ ዝጠቕሱ ብርከት ዝበሉ ኣካላት ና4 ኪሎ ርእስ ሕማም ዝተብሓለ መልእኽቲ ዝሕለፈ እውን እንዳተብሓለሉ ይርከብ ረከበ ክልቲኦም ህዝብታት ንምዝያድ ዝተጀመረ ረከበ ጽምዶ ቅስነት ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ብዘረጋግጽ መልክዑ ተጠናኺሩ ክቐጽል ከም ዝግባእ ተገሊጹሎም ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ኣብ ዝሕዚ ሰዓት ኣብ ተመሳሳሊ ናይ ህልውና ሓደጋ ብስርዓት ብልጽግና አንጸላልዎም ዝርከቡ እንትኾኑ ነዚ ሓደጋ እዚ ንምምካት ክልቲኦም ወገናት ዝጀመርዎ ጽምዶ ብቐጻልነት እውን ጸላኢ ካብ ምምካት ሓሊፉ ልምዓት እውን ኣብ ምጥንኻር ክስርሕሉ ከም ዝግባእ ተጠቂሱሎም ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና መንግስት ኤርትራ ኣብ መፍታሕ ተጋሩ ዝገብሮ ኣወንታዊ ተግባር ከመይ ተዓዚብኩሞ ኣብ ኮሜንት ምላሽኩም ሓቡና